اذا بالكيران ملي وقع التفاف عليه راه انتم دفعتوا الريف. واش بغيتي الزفزافي والرياف هذا؟ باش بغيتو؟ انا كنطلع كتبان لي ضحكتي على بن كيران وعلى ال PJD قدامي، درتي له تصوروا المغاربة شنو تيتروج دابا وسط ال PJD. ومن القيادات سمعت انا ان الملك محمد السادس تلاقى بن كيران والرميد نهار اللي استدعاهم، قال لك دخلهم واحد البيت 3 السوايع جلس معاهم، قال لهم انا قادر. هذه دابا هو المغرب بن كيران يكذب هادشي. طبعا الملك كانوا غير 3، الملك ولا الرميد، لا ما نقول لا صحيح لا والو، خرج وانا اعلامي مع قال لهم انا قادر نطحنكم في ساعة، والشعب راه معايا، والشعب راه قال لهم الشعب ينساكم في اسرع وقت ممكن. وقال لك جاب لهم ملفات هكا، كل ملف اش فيه، هذه التخوين ديال الدولة العميقة، هذيك التصريحات، قال لك جابهم ملفات. وقال لهم راه ما بغيتش انا نطحنكم في 2003 وتعرض عليا نحلكم. وقال لهم اللي جات عاوتاني ملف ديال بالعياش 2009 تعرض عليا وما بغيتش، باش تعرفوا يعني كان هذا انا بغيت غير هو الصحيح ولا لا. بن كيران وراه بن كيران شنو قال في واحد التصريح؟ قال كاين اشياء غنديها معايا للقبر، ما قادرش يخرج يقول هادشي، انا خرج غير كذب. خرج واش هادشي باش يبان لكم باننا حنا في واحد الوضع اللي هو ماشي وضع سهل، وحنا كلمة حق تنقولوها مهما كلفنا. اليوم الدنيا وغدا الاخرة كنقولوها دائما، وحنا كنحبوا هاد البلاد، والبلاد ما كتبناش بالخونه ودوك ديال الكذوب. البلاد كيبنيوها الاحرار والشرفاء، البلاد كيبنيوها الرجال.